السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدراري معكم أستاذ حمزة وغادي نشوفوا بيان سور توجور افيك لا بروتيكسيون نورمال 2018. الوغ في نورمال 2018 بيان سور عطونا لا تاج نيميرو 4 وعطاو عليها ثلاثة لي بوين. علاش ثلاثة لي بوين؟ لأنها سهلة فاسيل ماسيل. choix du fusible. La protection de la ligne de puissance du moteur est assurée par un fusible de calibre 1000 ampères. Donc, c'est le calibre. Voilà. Donc, la documentation technique donnant les courbes de fusion des fusibles. Donc, les courbes de fusion. Les courbes, finalement. Voilà, les courbes de fusion. Voilà, les courbes de fusion vous est fournies en page 20. Les courbes de fusion. En page 20. ياك ولا لا؟ وانت غتقلبوا هكا. متفقين؟ باش يكون عندك بيان سور هنايا محور الافاصيل وهنا محور الاراتب. وراه نورمالمون كانت الصفحه ديالها بحال هكا. متفقين؟ انا جمعتها لانه انا في غتجاوب وقلبتها هكا. متفقين؟ هاي هادو كيتسموا لي كورب دو فيزيون. لازمهم لي كورب، لا كورب الاولى، لا كورب الثانيه، لا كورب الثالثه، وكل كورب عندها كاليبر ديالها. حنا بيان سور خدامين باش خدامين بالكاليبر 100. متفقين؟ قال لك لو كورو ماكسيمال دون لو سيركوي دو بويسونس، يعني اكبر كورو ممكن نوصلوا ليه هو 120. دونك هذا اي ماكس وهذا الكاليبر. دونك هاد لي دوني نحطهم هنا عندنا. دونك باردون الدراري مشكل في الخيط. دونك لو كورو ماكس اي ماكس هو 250 ampères. هادشي بيان سور au niveau du circuit de puissance où il y a le moteur. و بيان سور الكاليبر ياك غنسميه انا مثلا اي كاليبر اي سي هي 100 امبير. متفقين؟ دونك انا حاولت نرسم لكم هاد لي كورب د فيزيون. دونك هاد لي كورب د فيزيون حاولت نرسمهم لكم هنايا. لاحظتي معايا هي هادي هنا كتبان لك كارنت ان امبيرز، سيتادير لو كورون اون امبير. هذا لاكس دي زابسيس، لاكس دي زوردوني كتبان لك تايم يعني لو طون بالسكوند. هذا لو طون وهذا الكارنت. متفقين؟ هما حطوهم هكا. متفقين؟ حيت ما عندهمش كيفاش بغاو يستغلوا الصفحه. انت بيان سور غتقلب الورقه وغيبان لك بان هذا الكارنت وهذا محور الافاصيل سا ريبريزونت لومبيراج ياك لو كورون، وهذا سا ريبريزونت بيان سور لو طون بالسكوند، وهذا بالامبير سكوند، وهذا بالامبير. وهذا شنو هما اللي بالاحمر؟ هادو هما لي كورون دو فيزيون. هذا كيتسمى لا كورب دو فيزيون ديال فيزيبل. لي كورب دو فيزيون ديال فيزيبل هادو كيتسماو هادو لي كورب حيت هما كثار دو فيزيون دو فيزيبل. متفقين؟ وكل كورب عندها عندها كاليبر، وحنا بقينا كاليبر خدامين بالكاليبر 100. يعني دابا حنا عندنا الغرض باش بهاد لا كورب هذا هي رسمتها بالخضر، لاحظتها ولا لا؟ الاخرين ما عنديش بهم الغرض. تري بيان. لا بروميير كيسيون شنو هي من الاخر؟ كيسيون 33 قال لك جوستيفي على دو لا دوكيومونطاسيون. يعني قال لك جوستيفي انطلاقا من هاد لا دوكيومونطاسيون بهذا الشيء هذا. جوستيفي اش؟ جوستيفي على دو لا دوكيومونطاسيون تكنيك كو لو فيزيبل اي شوازي اي بيان شوازي. يعني الفيزيبل الريفيرونس تاع الفيزيبل اللي خدينا حنا، راه الفيزيبل اللي خدينا حنا هو هذا الريفيرونس ديالو. كانت داتا سي ان ال 35400. بغينا نشوفوا هذا الفيزيبل اللي حطيناه في السيركوي دو بويسونس pour qu'il nous protège contre les courts-circuits واش il est adéquat ولا لا. سهل العمليه. شوف لا ميثود elle est simple. شوش قال لك؟ هو justifier à l'aide de la documentation technique que le fusible est bien choisi. alors لاحظ معايا لا ميثود elle est assez simple. شنو هو هذا؟ هذا هو لو كورون ماكس. لا خلي بيان سور لو كورون ماكس راه غيهضر. لا لو كورون ماكس هو 120 ماشي 250. متفقين؟ اخطات. لاحظ معايا ها هو راه هنا قال لك لو كور ماكسيمال دون لو سيركوي دو بويسونس هو 120. دونك اش كنديروا العمليه اللي اسي سامبل باش تفيريفي لو شوا، باش تفيريفي واش لو شوا اللي اديكوا، واش لو شوا اللي اديكوا او نو. اللي اسي سامبل كتمشي تختار لو كاليبر لا كورب اللي عندك الكاليبر ديالها. حنا عندنا الكاليبر 100. ها هي مشيت تقلب على فن هي هذه رسمتها بالزرق ياك ولا لا؟ وكتمشي تقلب على 120 ديالك. هاي 120 كتقلب هنا في الكارنت. شنو 120 هي اي ماكس لا فالور ماكسيمال هي 120. كتجي كتقلب على هنا فين 120 هنا هذه 100 وهذه 200 يعني النص 150 يعني تحت النص شويه هي 120.
120 كتسقط هنا، هو هذا هو اللي بالخضر ياك ولا لا؟ اش كتلاحظ بان هذا اللي بالخضر ما تقاطعش ليا مع هذاك اللي بالزرق. شوف هذا شنو هو هذا لا كورب او بيان لابسيس، هذا كيتسمى لابسيس الافصول ياك، الافصول اش 120. الوغ شوف معايا لابسيس ديال 120 ديال الكورون ماكسيمال ما تقاطعش ليا مع لا كورب دو كاليبر 100 امبير، ما تقاطعوش. بمعنى ما تقاطعوش يعني لو شوا الي اديكوا، بمعنى اخر خدينا واحد الكاليبر كبار من داك لو كورون ماكسيمال، دونك عندنا ان شوا كونفونابل. اسكو سي كلير؟ انا غنعاود نبين لكم هنايا. غنشوف هنا بيان سور عندنا شوف 120 ولا 100 120 ولا 120. شوف معايا هنا مثلا عندنا واحد معايا 120 امبير. الوغ شوف معايا شنو هو هذا هو الكاليبر 100 اللي عاطيني ياك ولا لا؟ قال لي لو كورون ماكسيمال اللي ممكن يوقع او نيفو ديال سيركوي دو بويسونس هو 120 امبير. كنمشي نقلب عليها، ها هي 120 امبير فهمتي هنايا. شوف الا طولت هذا مازال الفوق وطولت هاد لا كورب هاد لا كورب دو فيزيون دو كاليبر دون لو كاليبر اي 100 امبير حتى هي مددتها، ما عمرهم غيتقاطعوا ليا، غيوليو متوازيين. واش كيبان ليا؟ كيبان ليا متوازين، وكيبان ليا بان لابسيس 120 صغر من شوف جا صغر من الكاليبر 100 يعني دونك لو شوا الي كونفونابل. دونك شوف معايا تقول لي وي بحال هكا لا ريبونس، لا ريبونس ديال لا كيسيون 33 تقول لي وي لو شوا اي كونفونابل car il n'y a pas d'intersection. ما تقاطعوش لي هادو il n'y a pas car هذه هي لا ميثود il n'y a pas bien sûr هادشي شفناه في الكور il n'y a pas d'intersection ياك entre هذا شنو هو؟ هذا افصولي لابسيس entre لابسيس 120 ampères et la courbe de fusion de 100 ampères. يعني هذا اللي بالكحل ما تقاطعش ليا مع هذا اللي بالخضر. جيسبر تكون واضحه. اسكو سي كلير؟ دونك كتقول لي وي، ها هو في لا كيسيون هذه راه طرح لك السؤال قال لك جوستيفي à l'aide de la documentation technique que le fusible est bien choisi. غتقول لي oui, le choix est convenable ou bien le fusible est bien choisi car il n'y a pas d'intersection entre هذا اللي بالكحل اللي هو لابسيس 120 ampères 120 ampères et la courbe de fusion اللي بالخضر la courbe de fusion اللي الكاليبر ديالها هو 100 ampères. شوفوا دابا لا كيسيون 34. قبل لا كيسيون 34 كتبان لك واحد الحاجه، كتبان لك ان ديفو dans le circuit de puissance entraîne l'augmentation ديال الكورون دو لين à une valeur ديال 250 ampères. يعني بحال عندك بحال تقريبا هذا نقدر نسميه كورسيركوي لان الكورون ماشي كبير بزاف عاوتاني، يعني انت كنهضر على كورسيركوي ملي كيكون عندي كورون كبير. دونك قال لك وقع واحد الديفو اللي خلى الكورون فات 120 ما بقاش عندي 120. نورمالمون حنا قبل الكورون ماكسيمال كانوا 120 هذه بلا ديفو، ولكن ملي ولا الديفو راه الكورون نقص من 120 ل 250. دونك شنو هو 120 نورمالمون ماشي 250 هذا هو الكورون دو ديفو، هذا هو ايدي. يعني دابا ولا عندك لو كورون دو ديفو ولا كبر من لا فالور ماكسيمال ادميسيبل. Alors قال لك في لا كيسيون 34 قال لك تراسي سور لي كورب لو بوين دو فونكسيونمون كوريسبوندون. دابا انت ولا عندك شحال؟ شوف معايا ولا عندك لو كورون دو ديفو فاش 120 شحال ولا 150. هاد 150 اللي تقات هنا هاد المره غتقاطع لك مع الخضر، بمعنى اخر لو فيزيبل فا ديكلونشي، الفيزيبل غادي يقطع. فاهمين؟ هنا راه il va jamais هنا ديكلونشي لان 120 ما عمرها غتقاطع لك مع لا كورب اللي عندها دو كاليبر 100 امبير. مي في هذا لو كا il va déclencher لانه ديجا عندي ان ديفو وعندي ان كورون كبر من لا فالور ماكسيمال ادميسيبل اللي هي 20. اش قال لك؟ هو قال لك تراسي سور لا كورب ساهله تجينا لو بوين. نورمالمون شنو لو بوين دو ديكلونشمون؟ بوين دو ديكلونشمون هي نقطه التقاطع ما بين لا كورب ديال الفيزيبل لانه حنا توجور اون ترافاي افيك لو كاليبر 100 وما بين لو كورون دو ديفو اللي بان جديد اللي هو 250 امبير. يعني هانت هذا اللي بالازرق شنو هو؟ هذا هو لا كورب دو كاليبر 100 امبير، وغنمشيو نقلبوا على الكورون دو ديفو اللي هو 250 تقريبا ها 200 ها 300. دونك النص هو 250 طلعتها بالحمر هنا تقاطعت لي مع الازرق هنا. دونك هاد النقطه هذه كنسميوها لو بوين
دو ديكلونشمون. في الامتحان غترسم لي هادشي حيت هذا سيتي ان دوكيومون دو ريبونس، هذا غتعطيه لي من بعد. صافي هذه هي البوين دو فونكسيونمون، ها الاورتوب ديالها، ها الاوفسول ديالها، وها الاورتوب ديالها. لابسيس دي بوين دو فونكسيونمون، لوردوني ديال بوين دو فونكسيونمون. بمعنى اخر نعاود نشيماتيفيها لكم هنايا. غتشد هاد 250 هادي ياك وغتحاول تطلعها هكا. هذا هو الكورون دو ديفو ياك اللي بان اي ديفو تبقى طالعه حتى تقاطع لك مع الخضر. الكاليبر 100 امبير، حنا خدامين بلا كورب دو فيزيون 200 امبير. صافي وتعاود تسقطها بيان سور على محور ديال الاراتيب. صافي دونك هاد النقطه هذه اللي غنسميها مثلا بوين ا كتسمى لو بوين دو ديكلونشمون. Voilà, le point de fusion ou bien le point de déclenchement. Le point de fusion. Ça ferait un tracé sur les courbes. Sur les courbes, le point de fusion correspondant. Donc, il y a le point de fonction. Bien. Cette note هذه بالضبط اللي غنلقى هنايا 3 secondes. وهي la question numéro. هي la dernière question, la question 35 قال لك déterminer le temps de réponse ديال الفيزيبل. Donc le temps في هذه الحاله شوف مهما تقاطعوا يعني le fusible il va déclencher. ما معنى il va déclencher يعني il va couper l'alimentation, c'est-à-dire il va ouvrir le circuit. ولكن شحال ديال الوقت خاصو pour qu'il puisse couper l'alimentation؟ خاصها 3 سكوند. كيفاش عرفناها؟ درنا لانترسيكسيون. نشوف هاد 250 هاد الكورون دو ديفو بقى يتجارو تقاطع ليه مع لا كورب اللي كيساوي 100 امبير وعاود قلبتو على محور ديال الاراتيب يعني على لاكس ديال لي زوردوني باش نلقى لو طون تايم ان سكند. لقينا 3 الثواني. ودائما كيعطيك واحد النقطه اللي غتختارها غطيح في واحد فاهمين الا غيقول لك دابا راه باينه. شوف الا خديتي 250 بالضبط خديتي النص ديال 200 300 غتقاطع لك هنا غتلقى 3. انت في الامتحان واخا تشوفها فاتت شويه 3 او لا صغر من 3 خذ لي 3 تعرف بانه هو راه كيقلب على 3 فاهمين حيت ما يمكنش كل واحد يدير اللي بغا. اسكو سي كلير؟ دونك لا كيسيون 34 جنايه غتقول ليه لو طون دو ريبونس هي 3 ملي سكوند. دونك هذه كيسيون 34 كيسيون ماشي كاينه شي حراره يا ربي السلام. لو طون دو ريبونس اي 3 ملي سكوند. هاي هنايا صافي بيان سور هادشي راه غيبان ليه في الدوكيومون دو ريبونس وسالينا مع الامتحان ديال 2018.